أحسن عرض أزياء في العالم. ماذا ستفعلين عند وصولنا؟ أكل، راحة، أكل. يعني ستسافرين 2000 ميل لفعل ما تفعلينه بالبيت؟ يب. وأنتِ تشيلز، فكرتِ بشيء ما؟ أفكر الآن. بسكويت صغير. أحب الإجازة. فندق رائع جدا وهائل. أوبس سوري. ما كل تلك الأغراض؟ كل مصور صحفي يسافر مع أضواء الفلاش وكاميرا الفيديو وحامل الكاميرات والعدسات الإضافية. واو، منذ متى أنت مصورة صحفية؟ منذ ربحت نيكي الرحلة لا يوجد طريقة أفضل لتوثيقها. واو، انظروا إلى حوريات البحر هناك. لدينا واحدة بغرفتنا. نرحب بكم في مؤتمر حوريات البحر. تفضلوا. أوه يا فواكه ببلاش. لنغير ملابسنا. أريد الذهاب للمسبح. لا أريد إزعاجكم. بقي 30 دقيقة للتواجد في المسرح. إنه موعد التدريب المحدد. أوه شور، لا مشكلة. ثانك يو. هاي، لما لا تلبسين فستانك للتأكد من أنه جيد على المسرح؟ فكرة ممتازة. سألحق بكم حالا. طعمه أطيب عندما تكون ببلاش. جميل. اخترت سريري. رتبوا أغراضكم. سنتفقد الهليكوبتر لمهرجان الأفلام الوثائقية. سيا، اعترفي تشيلز، المكان روعة. ماشي الحال. غرفة باربي كغرفتنا تماماً. أوكي، تريسا هنا وأنا هنا. يا كله تمام. ها؟ واو، هايل. نيكي، فستان جميل ورائع. ثانكس. ضيق قليلا. كان التدريب فكرة ممتازة. على الجميع اتخاذ مواقعهم. أوكي دايزي، يلا. أنا آسفة جدا، أنا المخطئة، لأنني اقترحت عليك لبس فستانك للتدريب. لا عليك يا باربي. الإحراج الآن أفضل من بعدين أمام فيروزة أكواني وجميع المشاهدين. سأنسحب من عرض الأزياء وأختبئ في غرفتي حتى نهايته. لا تقلقي يا نيكي، أمامك حتى المساء لإصلاحه. ياه، تريسا على حق، لم نحضر إلى هنا لننسحب الآن. متى ستكون لديك فرصة أخرى لتبهري قدواتك في مؤتمر حريات؟ ما لم تفوزي في عرض أزياء لتعودي في العام القادم، لكن مستحيل حدوثه الآن ما لم توجد معجزة. الحاضر هو الأحلى. أعتقد أن ما نقصده أننا لن نستسلم إلا لو استسلمتِ. أوكي، سأبدأ الخياطة، لكن أين سنجد المزيد من الصدف؟ هلو، نحن في مؤتمر حريات البحر. صحيح، ما الذي ننتظره؟ أوكي، سنغادر بعد نصف ساعة. دعنا نتفقد الفتيات ثانية. سيكونون بخير مارغريت. غرفة باربي إلى جانبهم، ولن نغيب أكثر من ساعات قليلة. أكيد لن يواجهوا مشاكل خلال ذلك. كما توقعت، السرقات تزيد. لدينا مشكلة كبيرة الآن. هل أخدع نفسي الآن أم أن ذيل الحورية أجمل مما كان من قبل بكثير؟ ترين، رب ضارة نافعة. لا تنحسين. أولا، هاي جايز، شوفوا الأغراض الجميلة. كلها رائعة، لكن من أين؟
من متجر سالي. هي تبيع صدف البحر من صدف البحر. قوليها 3 مرات بسرعة. هي تبيع الصفد، هي بتبيع الصدف، هي تبيع سعيدة لأنني جلبت الجلاتر. المزيد من الصمغ. ثانكس، كل شيء رائع. أوكي، من أين نبدأ؟ عملتم ما عليكم. اذهبوا واستمتعوا، سأبقى معك حتى تنتهي. يمكن هناك وقت للحاق بحفل الزفاف الملكي. رومانسية. اذهبوا، سنلحق بكم أنا ونيكي بعد أن تنتهي. رائع. ثانكس باربي. فانتاستيكو. يا بنات، السلامة أهم شيء، وتذكروا لا تنزلوا إلى المسبح من دون وجود منقذين، لا تركضوا بجوار المسبح، لا تتحدثوا إلى الغرباء. يعني نفس قواعد البيت طبق الأصل يا ماما. أوكي، تمام. سيعرضون 3 أفلام اليوم وسنتأخر قليلا. لديكم مفاتيح الغرفة؟ يس. تمام. مفتاح غرفة باربي الاحتياطي على المكتب هناك، للاحتياط فقط. أوكي، يلا. تحكيم سعيد. اتصلوا لو هناك مشكلة. لكن تليفوناتنا ستكون مغلقة أثناء العرض ولن نجيب عليكم. فحاولوا الابتعاد عن المشاكل. ولا يهمك. باي. لحظة. نعم. أنا جائعة. اطلبي خدمة الغرف. يس. لكن بلا إسراف، أوكي؟ وجبة واحدة ومعها كمان ديزرت واحدة. رائع. سأحضر المنيو. ظننتهم لن يذهبوا. طيب، حان وقت العمل. العمل؟ عما تتحدثين؟ لدي خطة رائعة. أحسن من خدمة الغرف. أحسن بكثير. قولي ما لديك بسرعة. يلا. المكان الأنسب لخداع باربي. لن تتوقع خداعها هنا. أنا عبقرية. أوكي، سمعينا التفاصيل. أوكي، أول ما سنفعله هو هاي، دخلنا الآن. هاي، كيف المؤتمر؟ رائع. لما تبكين إذن؟ أبكي دائما في حفلات الزفاف تحت الماء. صورت ريني كل شيء كي تشاهدوه لاحقا. تأثرنا أنا وتريسا عندما قال الملك نبتون: أعدك أن أحبك حتى تجف المحيطات. بدأنا بالبكاء ونسينا تماما رمي أكل الأسماك. وبالمناسبة، لحية الملك نبتون حقيقية. شوفي. واو، ليست طبيعية، شكلها كالقنفذ. حلوة منك. لازم تأتوا للبوفيه، فهي الفرصة الأخيرة للأكل قبل العرض. أين أنتم بالضبط؟ لوحوا لي. سننزل حالا، احجزوا لنا مكان. ميرا. هاي. غريب جدا. هاتي التليفون بسرعة. أمسكي، ها هو. الصمغ عليك أكثر من ذيل الحورية. أنا تمام. اختفى. غريب جدا. ما الذي رأيته؟ لا أعرف، بدا ككائن فضائي أو مثل رضيع يزحف. كان في عربة منظفة الغرف لكنه ركض منها. أوكي، تبدين جائعة قليلا. يلا إلى البوفيه. أوكي. تفوقتي على نفسك تشيلز. تبديل كل شيء من غرفتنا إلى هنا وكل شيء هنا لغرفتنا. تفكيرك صار ماكرا وشريرا جدا. الأمر متعب لكن أكيد يستحق. متشوقة لرؤية وجه باربي. ستدخل وتظنها الغرفة الخطأ وتقول: نعم، أين أنا؟ ما الأمر؟ ثم سأفاجئها: خدعتك. أجمل كلمة في العالم كله. أوكي يا دكتورة الخدع المبتكرة. لننتهي قبل مجيء خدمة الغرف. لو ضبطونا ستخرب الخطة كلها.
Housekeeping. أوكي، إنها آخر نقلة. أخيراً، أنا جوعانة ويمكنني أكل أي شيء موجود في المنيو. أنا يمكنني أكل المنيو. كدنا ننسى. الحذاء تحت السرير. وأقنعة باربي العجيبة كمان. تمت المهمة. سيدخلون ويتفاجؤون كيف دخلوا لغرفة ماما وبابا. أنت أميرة الخدع وبجدارة. يس! أوه رائع، وصل الطعام. رائع. أمسكنا بهم بالجرم المشهور. دان دان